كنت عايز يعني اشكرك النهارده، يعني انت الوحيده اللي وقفتي معايا وما بعتنيش زي الباقي. حقيقي لولا لو وقفتك جنبي كان منظري بقى وحش قدام الشيف. يعني تيجي شفت الناس كلها بعتني وانت يعني الوحيده اللي وقفتي جنبي وكده. طب كويس ان انت اخيرا بقيت شايفني قد المسؤوليه. حقك الصراحه. انا اسف برضو على الكلام اللي انا قلته لك قبل كده، بس اديكي شفتي يعني المطبخ وضغط الشغل ساعات بيطلع اوحش ما فينا. فانا اسف يعني، بعتذر لك على الكلام اللي انا قلته قبل كده. خلاص حصل خير وشكرا ان انت قلت لنا اسف. لا على ايه، ده حقك. واه على فكره هتتربلك، يعني انا في المطبخ جوه تبيني في ظهرك لو احتجت اي حاجه انا موجود.